هذا الفيديو لا راح ادافع عن فاطمة الخالدي ولا عن راما، لكن راح اناقشكم بشيء. وانا راح اجيكم بالدين. الامام علي عليه السلام يقول: لو رايت الفاحشة بأم عني سترتها بغطاء، فمذياع الفاحشة كفاعلها. رب العالمين ورسوله يقولون: من ستر مسلما في الارض ستره الله يوم القيامة. اما النقطة الثانية، خلينا نتناقش كانما احنا مو مسلمين وما نعرف الاسلام اصلا. افرض انه انتم تصيرون بمكانهم. اولا، مستقبلك يتدمر، ثانيا، انت لا تقدر تلتقي مع اصدقائك، ثالثا، انه اهلك يتدمرون، فهم بيا سبب راح يطلعون امام الناس؟ بسبب تشهيرك الهم. صدقني بعد يومين هذا الشيء راح يصير بيك. وانا خلال دقيقة خليتك بهذا الموقف، انت حسيت نفسك انه انت ما تقدر تتحكم بحياتك ودمرت كل مستقبلك. في حال اذا هم شنو صار بيهم بهذا الامر؟ شلون راح يظهرون امام الناس؟ في نهاية الكلام، انه الله يحب الساترين. يعني ما جاي انشر لكم بهاي الفترة، تقريبا صار لي 9 اشهر او 11 شهر ما ناشر. عندكم ان تشتركون بالقناة، انتظروني فيديو جديد ان شاء الله.